يا عم انت عمال تقول لي الديمقراطيه والشرعيه اللي عندهم بره والانتخابات، وشكلك مش عارف كده ان كل ده طبخه مترتبه، وكأن الناس اللي بتختار الحاكم، والحقيقه ان الاعلام وراس المال متحالفين عندهم، وقال يعني عندهم ديمقراطيه، والشعب حاسس ان هو بيختار. كل ده شكليات. طب وعندنا، معقول يعني الحكام بتوعنا كلهم هم ومش عارفين الصح فين؟ الصح اللي انا وانت عارفينه عن اهميه التعليم والصحه والحريات وهكذا. وحتى لو انت من الناس اللي بيقولوا على الحكام بتوعنا عملاء والغرب بيشتغلهم، بس معقوله برضه الحكام بتوعنا كلهم مش عارفين كده؟ معقول كل الحكام بتوعنا اغبياء وجهله ومش عارفين يشتغلوا للناس، ولا في حسابات تانية عندهم؟ ويمكن ده اللي بيخليهم يزودوا مرتبات الجيش والشرطة ويشتروا أسلحة كتير. طول ما انتوا بعيد عن ده وانتوا فاكرين انها سهله، فاكرينها انها ببساطه، عمالين تحكموا وانتوا في بيوتكم. بره هم لو عملوا كذا البلد تمشي حلو قوي، بس لو عملوا كذا تعال يا اخويا، مش عايز كلام، ما تيجي تعال عمليه، مساله تبقى بقى عملي مش بالكلام. اتفضل تعال انت، تعال انت اقعد مكاني على الكرسي واحكم انت. اتكلمنا في الحلقة اللي فاتت عن الشرعية وفكرة مين اللي له الحق يحكم، السؤال الأزلي، وقلنا إن الإجابات القديمة عبارة عن خلطة الدين والنسب والإنجاز متحوطين بالقوة، وفي الاختراع الحديث اللي هو اسمه الانتخابات اللي برضه متحوطة بالقوة، مش إجابة مين هو المرشح الصح. خلينا بقى في الحلقة دي نشرح موضوع القوة ده بالراحة كده، عشان الموضوع أكبر من إن واحد معاه شركات ضخمة في الدول الغربية أو قوة عسكرية ورجال أعمال فاسدين عندنا عشان يستولوا على السلطة ويشكموا الناس. وعشان نعمل كده هنركز الحلقة دي على الشغل بتاع بروس موسكيتا وأليستر سميث، وخلينا نبدأ نشوف أفكارهم بسؤال: إيه هو هدف أي حاكم في أي بلد، ديمقراطي أو غير ديمقراطي؟ أهم حاجة إنه يفضل في السلطة، لأنه إما بيحب السلطة وشهوتها، وده شيء عظيم لو تعلموه وشعور إنسان، أو عشان ينفذ اللي بيحلم بيه للناس وأفكاره وطموحاته والأيديولوجية بتاعته. وعشان يعمل كده لازم يفضل في السلطة. يعني الطبيعي إن هدف أي حاكم إنه يحكم ويفضل في الحكم، وده أقرب إنه يكون شعور إنساني مش شعور الحكام عندنا بس يعني. فخليك دايما فاكر إن هدف أي سياسي هو الوصول للسلطة والبقاء فيه. سميث ومسكيتا بيقولوا اللي بيضحوا عشان الوطن أو قضية معينة من غير أي مقابل مادي أو معنوي دول عددهم قليل جدا. مش بس كده، بيتم استغلال الإنجازات اللي عملوها والتضحيات بتاعتهم من السياسيين والناس التانيين، لأن المضحيين اللي بجد يعني مالهمش في السياسة، فمن أصله ما تعملش حسابهم واعتبرهم مش موجودين. الخلاصة، مسكيتا وسميث بيقولوا في كل دول العالم المحرك الرئيسي لأي شخصية سياسية هو المصلحة الشخصية بكل صورة، وأي حاجة تانية ده شيء ثانوي. ومفيش أي سياسي هيعمل أي حاجة هتتعارض مع المصلحة الشخصية المادية والمعنوية بتاعته. مسكيتا وسميث جايين أصلا من تحليل القوى السياسية عن طريق برامج الكمبيوتر. إيه؟ تحليل قوى سياسية بالمعادلات وبرامج الكمبيوتر؟ يعني الموضوع ده هو اللي شهر مسكيتا، بس ده مش موضوع. المهم، عشان تحليل القوة ده هم مش بيتكلموا أبدا عن ماذا يجب أن يكون في السياسة، ولا عن الأخلاق، ولا عن الحق، ولا عن التضحيات، ولا عن كيف نتحول إلى الديمقراطية، ولا إزاي نعمل نمو اقتصادي، ولا عدالة اجتماعية، ولا إيه هو العقد الاجتماعي، ولا إزاي نحقق الفصل من السلطات. بيقول لك كل ده شغل فلسفة وأخلاق وفكر. إحنا بتوع إيه اللي حصل وإيه اللي بيحصل وإيه اللي هيحصل. ببساطة هم بتوع من أين يؤكل الكتف السياسي. يا نهار اسود. قوة أي حاكم في أي دولة مش قدرته على الفعل، لا، في قدرته إنه يخلي ناس تانية تعمل اللي هو عايزه، ويكونوا بيعملوا ده وحاسين إنه في مصلحتهم أو في مصلحة الشيء اللي هم مقتنعين بيه. وعشان الحاكم يعمل كده لازم يقنعهم بكده أو يشتريهم بالمال أو التسهيلات. الحاكم مهما كان قوي وجبار ما يعرفش يبقى قوي لوحده، ولا يحارب لوحده، ولا يطبق القانون لوحده، ولا حتى يعرف يدافع عن نفسه لوحده. لازم له حد يعمل له كده، ودول هم مفاتيح السلطة اللي بينفذ بيهم اللي هو عايزه.
سواء حلو أو وحش. والأفكار اللي في دماغ أي حاكم، أي أفكار حلوة ووحشة، هتفضل بس شوية أفكار لو مفاتيح السلطة دول مش عايزة تنفذ، أو الحاكم ما قدرش يخليهم ينفذوه، سواء عن قناعة أو، وده الأهم، بربطها بمصالحهم الشخصية. مجموعة الناس الأقوياء دول هم الحدوتة كلها. ولو مفاتيح السلطة دول معاك هتعمل اللي أنت عايزه، حتى لو الناس العادية كلها بتاكل زبالة في الشارع. المفاتيح بتاعت السلطة هي عبارة عن ناس ليهم تأثير وبيدافعوا برضو عن مصالحهم ووجودهم. أنت كحاكم شغلتك تربط مصالحهم بالحاجة اللي أنت عايزها وتعرف تصرف عليها. فكر في رجال الأعمال الكبار ووحوش الإعلام وجنرالات الجيش والسياسيين الأقوياء والناس المشهورين وهكذا. هم دول مفاتيح السلطة في أي بلد، ديمقراطي أو غير ديمقراطي، من وجهة نظر مسكيتا وسماث. السيسي يجتمع برجال الأعمال ليعرف ماذا يريد المستثمرون من الدولة. مرتبات ضباطها متدنيه. متدنيه. صحيح. انا اطلب من صحيح. السيد الرئيس صحيح. مضاعفه مرتبات القوات المسلحه، مش ضعف، اضعاف. مسكيتا وسميث بيقولوا بصريح العبارة كده: الكلام بتاع ميكيافيلي وكتاب الأمير أو فن الحرب بتاع سانسو ده كلام قديم جدا وبسيط. العالم دلوقتي اتطور والموضوع معقد، فخلينا نقول الكلام اللي شغال دلوقتي. العمود الثاني في أفكار بروس مسكيتا واليستر سميث هنشرحه برضه بسؤال. هم بيسألوا ويقولوا: هل تعتقد بأن الحكام الديمقراطيين ناس كويسين وولاد حلال كلهم، واحنا حكامنا كلهم وحشين وبس كده؟ يعني هل ممكن لو خلينا عبد الفتاح السيسي يحكم كندا هيخربها ولا هيخليها كويسه؟ وهل لو خلينا ترامب يحكم السعوديه هيخربها ولا هيخليها كويسه؟ وهل لو خلينا الملك محمد السادس بتاع المغرب يحكم فرنسا هيخربها ولا هيخليها كويسه؟ صعبت لي الأسئلة كتير. طبعا في ناس هتقول لك حكامنا لما هيطلعوا بره هيعملوا كلام كويس لان العيب في الشعب بتاعنا، وفي اللي هيقول لك هيخربوها طبعا لان هم اصلا فشل، وفي اللي هيقول لك لا مش قوي كده، يعني بوش وبلير مثلا دول ديكتاتوريين اصلا بس السلطه مش مساعداهم بره بدليل اللي بيعملوه بره بلدانهم. وفي كمان اللي هيقول لك شوف الفرق بين كوريا الجنوبيه والشماليه والمانيا الشرقيه والغربيه، وده نفس الشعب بس فرق الحكم وفرق النظام. روس مسكيتا واليستر سميث بيقولوا: ونفرض ليه اصلا؟ خلينا ناخد واحد حكم بلدين في نفس الوقت، ليبولد ملك بلجيكا حكم الكونغو او زئير في نفس الوقت، بس في بلجيكا كان ملك دستوري وعمل حاجات وانتخابات واحزاب وحقوق تصويت وحقوق العمال وموضوع. بس في الكونغو في نفس الوقت كان له ضحايا بالملايين بين قتيل ومشرد واللي ايده مقطوعه. انا مش بقول ملايين هنا مبالغه، في ناس بتحطه ينافس مع هتلر عشان عدد الكونغوليين والافارقه اللي قتلهم وقطع ايديهم. اكيد الراجل مش اهبل، وكان بيحكم عشان مصلحته واستمراره في السلطه في البلدين اللي بيحكمها واللي يعني كان بيملكها زي ما اي سياسي، فهو بيشوف مصلحته فين. بس ايه بقى اللي بيخلي نفس الشخص يحكم بطريقتين؟ مسكيتا وسميث بيقولوا الحدوته كلها في مفاتيح السلطه اللي موجوده في كل بلد، وازاي هم مربوطين بيك وبتصرف عليهم منين وازاي. ومفاتيح السلطه دول هم اللي بيحددوا طريقه واسلوب حكمك وقراراتك وطول مده حكمك، ومش المبادئ والحريات والايديولوجيه والاقتصاد والكلام الفارغ. بناء على كده هم بيلخصوا النصايح بتاعتهم لاي حاجه، سواء في بلد ديمقراطي او استبدادي. في كام نصيحه انت لازم كحاكم تعرف مين اللي بيساندك. مفاتيح السلطه، لان مفيش حد بيحكم فرداني كده بطول. احنا هنا مش بنتكلم عن السلطه التنفيذيه والتشريعيه والكلام ده، احنا بنتكلم عن التحالفات والناس اللي ممكن يوقعوك من السلطه ويدافعوا عنك. ايا كان انت عايز تخلي المفاتيح دول عددهم مش كبير عشان حصة الواحد فيهم تكون كبيرة، فيعمل أي حاجة عشان يحافظ على مكاسبه. ومهم جدا يكونوا مبسوطين منك ومعتمدين عليك، وعشان تعمل كده فأنت لازم تحقق مصالحهم وما تاخدش منهم فلوس وتأذيهم عشان تدي للشعب لمجرد إن الشعب يحبك. ده كلام فارغ. ركز مع مفاتيح السلطة وأنت تعمل اللي أنت عايزه حلو أو وحش. لو عايز تعرف أكتر عن نصايح بروس مسكيتا وليستر سميث بالتفصيل وطريقة الحكم عندنا من كتابهم
ذا ديكتاتورز هاند بوك، اتفرج على حلقات برنامج ساسا يا سوسو بتاعت احمد بحيري. هو عامل شغل ممتاز جدا ومعتمد على الكتاب ده ومحوله الفيديوهات بلغه رجل الشارع عشان الفكره اللي في كتابهم توصل فصل فصل لاكبر عدد من الناس ويزيد الوعي. المهم، بروس مسكيتا واليستر سميث بيقولوا موضوع السلطه والحكم دي حكايه بسيطه وسهله مع اختلاف الادوات بس بين الديمقراطيه والاستبداد، والحكايه مش محتاجه دكتوراهات. انت ممكن تكون ما بتعرفش تقرا وتكتب وتكون حاكم كويس، حاكم تعرف تحكم. ايه ده؟ ايه الكلام؟ يعني انت عايز تقول لي ان هي مش فارقه، كله زي بعضه، ديمقراطيه او غيرها وما تفرقش؟ يعني انت عايز تقول لي ان هي امريكا وانجلترا زي مصر والسعوديه زي كونغو وليبيريا؟ لا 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 لا، اتقل عليا شويه. يقول لك ركز معايا بس. لا انت مش مركز، انت مش مركز معايا. مسكيتا وسميث بيقولوا الفرق مش في الفكره، الفرق في العدد والطريقه. وعشان نفهم اكتر خلينا نشوف هما بيقسموا الناس اللي بتشتغل في السياسه ازاي. هما بيقسموهم لثلاث انواع. هنبدا بالرقم ثلاثه، المساهمين. نمره اثنين، المؤثرين الحقيقيين. نمره واحد، اللعيبه الاساسيين، ودول تحط تحتهم خط. وبناء على التقسيمه دي هما بيقولوا انك تعرف اي حاكم ازاي في السلطه وازاي هيستمر في السلطه وايه اللي هيخليه يخلع وكمان هيحكم ازاي. وفكك بقى من التصريحات والكلام بتاع الانتخابات والوعود في كل الدول ديمقراطيه او غير ديمقراطيه. وانت كناشط سياسي او واحد عايز تسقط الحكم ما توجعش دماغك بالكلام، ركز على مفاتيح السلطه والتقسيمه دي. وانت كمحلل سياسي ما توجعش دماغنا، قول لنا مين هم مفاتيح السلطه وهم عايزين ايه. من فضلك وضح لي الصورة تاني مرة عشان البيت يفهم على قد. خلينا نبدأ في دولة ديمقراطية عشان نفهم. رقم ثلاثة اللي هم المساهمين، دول اللي بيشاركوا في اختيار الحاكم، يعني اللي بيروحوا مثلا يصوتوا في الانتخابات. تأثيرهم الفردي محدود لأن هم كتير جدا ومنتشرين ومختلفين عن بعض. يعني عموم الشعب بيشارك في الانتخابات عشان ينجح حزب أو يسقطه بعد انتخابات حرة، ومش بيبقى فيه تزوير، والناس مش هتختار واحد يلبسها في الحيطة مرتين ورا بعض. بس لو في شخص ما راحش النتيجة مش هتتأثر، والناس مش بتختار مين اللي هينزل من الأساس. عموم الناس بتختار من اللي موجود ومن اللي معروض عليه. فكر فيها كده كناخب أمريكي قدامك هيلاري كلينتون وترامب، تختار ما بينهم، مفيش حاجة تانية. المجموعة التانية اللي هم المؤثرين، دول هم فعلا اللي بيختاروا رئيس الوزراء أو الرئيس، ودول عبارة عن العدد الكافي من جوه الحزب اللي بيخليه يكون مرشح الحزب ده. ودول كام شخص؟ 300 400 500 1000 2000، مش الحزب كله، لا، هو ده العدد الكافي اللي ينجحه أصلا كمرشح في الانتخابات الداخلية ويخلي الحزب يدعم. المجموعة الأولى دول بقى الداعمين الأساسيين، دول بقى التحالف الكافي اللي يخلي الشخص يكسب أي انتخابات، سواء تكتلات حبة أعضاء برلمان، على حبة رجال أعمال، على حبة حيتان الإعلام، على حبة مشاهير بيأثروا في الناس. هم دول بيكون ليهم القول الفصل في اختيار الحاكم اللي هيحكم وهيحكم ازاي. وهو لو عارضهم ممكن يمشوه بطريقه شيك بقوتهم وتاثيرهم، وحط خط تحت يمشوه بطريقه شيك عشان هنرجع لها. وهو كمان كحاكم في بلد ديمقراطي لازم يضمن ان الناس دي مبسوطه من ادائه ومصالحهم ماشيه معاه، بس برضه بطريقه شيك. وفي اوقات كتير سقوط الحاكم بيكون لان هم سحبوا دعمهم ليه. ايه ده؟ ايه ده؟ يعني في الدول الديمقراطيه عندهم فساد وشويه ناس هي اللي بتحدد كل حاجه، والبرامج والاحزاب، كل ده كلام في كلام، والعالم دي شبهنا؟ لا لا، في اختلافات طبعا في الاسلوب والطريقه زي ما قلنا. وكأن مسكيتا وسميث بيقولوا كله زي بعضه يا استاذ، لان السياسه قذره في كل دول العالم والسياسيين دول ناس قذره بطبعها. الفرق هو الإعلام وحكم القانون والأسلوب، وده سببه أساسا حجم كل طبقة وكبرها مقارنة بالدول اللي زي حالنا. أبسطها لك، فضلك وضح لي الصورة تالت مرة عشان البيت يفهم التقصير. أمال إيه؟ على الكلام بتاع مسكيت وسميث في كام فرق مهم بين الديمقراطية والاستبداد، بين مصر وأمريكا والمغرب وفرنسا
أول حاجة هو حجم المجموعات الثلاثة دول والعدد المطلوب للنجاح والاستمرار في الحكم. في الدول اللي زي حالتنا العدد المطلوب من الداعمين الأساسيين بيكون 6 أو 7 أشخاص أو مؤسسة أو 2. أما في الديمقراطيات ده تكتل كبير من رجال أعمال وشخصيات في الأحزاب وسياسيين وإعلاميين وشركات ضخمة. في تدخل من رأس المال بس شيك شوية، وعدد الناس دي كبير، وعشان في إعلام أنظف من بتاعنا الفساد ما بيكونش عيني عينك كده، لا هو بيكون بس في مراعاة مصالح الناس دي، أو إعفاءات ضريبية أو قوانين أو تسهيلات أو مشاركة في السلطة وهكذا. طبعا السويد والنرويج مش زي أمريكا وإنجلترا، في فرق بس الفكرة واحدة. بوصف أوين جونز تعليقا على السياسة في إنجلترا المنظومة، ودول شوية ناس مش قاعدين بيشربوا سيجار ويرسموا خريطة العالم، لا لا لا، هم عبارة عن شبكة ضخمة جدا فيها مصالح مشتركة مع السياسة والاقتصاد ورأس المال. ممكن ما يكونوش يعرفوا بعض أصلا، وممكن يكونوا أعداء وبيتصارعوا مع بعض، لكن مصالحهم متوافقة في سياسات معينة، واللي بيحقق أكبر قدر من التوافق والتوازن معاهم بيضمن دعمهم. وبسبب كبر حجم المجموعة دي وتشعب مصالحها نصيب كل واحد فيها ما بيكونش ضخم قوي، فما يغرهوش إن هو يموت الناس عشان اللي في السلطة يستمر. فكل فرد فيهم مفتاح سلطة مهم وتأثيره مهم بس مع ناس تانية كتير، والعائد مش قصة حياة أو موت زي عندنا. لأن في الديكتاتوريات اللي زي عندنا هم كام أمير أو رجل أعمال أو كام جنرال في الجيش، والحصيلة اللي بتطلع من نفوذ وسلطة ومال، وحط خط تحت نفوذ وسلطة دي، بيكون ضخم جدا ويستحق إن أنت تخاطر عشانه وتموت الناس كلها عشان تستمر وتدعم الحاكم أو تدعم نفسك ومصالحك باستمرار الحاكم. The story that I want to tell and what I want to talk about is not a story of individual villains, of bad people. That if we simply replace them with good people, then all the problems that affect our society would be solved. The problem is to do with a system and the behavior that it only encourages, but that it depends on. تاني فرق بين الدول الديمقراطية والاستبدادية بيكون في المجموعة التانية المؤثرة. في الديمقراطيات جزء منها بيجي من انتخابات حرة، والناس بتشارك في الانتخابات دي عشان تجيبه، فلازم يراعوا مصالح الناس بالقدر الكافي اللي يخليهم يكسبوا الانتخابات. ففي ارتباط مصالح بينهم وبين عدد كبير من الناس. وطبعا على كلام مسكيتا وسميث، السياسيين في الديمقراطية مش ملائكة ولا حاجة، هما بيقسموا الدوائر الانتخابية لجماعات، واللي هيكسبهم هما معاه، واللي صوته مش مؤثر قوي هو مش مهم قوي. هما مثلا يقول لك لو عدد اصوات المزارعين في المنطقه دي كافي ان اكسب الانتخابات فانا هرشي المزارعين. طبعا مش رشوه رخيصه من بتاعتنا، لا لا لا، هما مثلا بيعملوا لهم دعم او يرصفوا الشوارع والمدارس في المنطقه دي او يدوهم اعفاءات ضريبيه، فالمزارعين ينبسطوا فيدوهم صوتهم. طبعا لو حد تاني غير مؤثر مش هيهتموا بيه، بس مش هيموتوه يعني، ومش هيقدروا يسكتوه. وفي نفس الوقت في مرشحين منافسين بيحاولوا يلعبوا نفس اللعبة في مصلحة المواطن، بس برضه بالقدر الكافي عشان ينجحوا في الانتخابات. وطبعا الإعانات والحماية والدعم اللي بياخدها المزارعين الأجانب من سياسيين أجانب قاعدين يكلموك عن أهمية حرية التجارة العالمية، دول بس عشان يضمنوا أصوات المزارعين دول، والموضوع ده يخش تحت نفس البند. المهم جزء مهم من مصدر السلطة هو عموم الناس. Well, Brazil had a successful WTO challenge against our own cotton subsidy program under our own farm bill. They prevailed. And you'd think that the logical, reasonable response from us would be to reform our cotton subsidy program. But that's not what happened. Instead, a new program has been created to the tune of $150 million to buy off Brazil cotton agribusiness so they don't provide economic sanctions against our country. It is foolish, it's wasteful. الفرق الثالث بين الديمقراطية والاستبداد اللي مسكيتا وسميث بيركزوا عليه، وده مهم قوي، وجود استقلال قضاء وفصل بين السلطات وقانون مطبق بصورة أفضل بكتير في الديمقراطيات عن الاستبداد. وده بيمنع الفجر والقتل والاعتقال وتعذيب الخصوم بسهولة. فمش هيحصل زي عندنا إن اللي بيتصارعوا هيعتقلوا بعض ويموتوا بعض، أو
تلاقي الفساد عندنا عيني عينك، بس القوانين واحكام القضاء ما بتتنفذ او بتتنفذ وفي خير وفقوس. ايوه، في الديمقراطيات السياسيين بيدوروا على فضايح بعض وبيشنعوا على بعض، بس مش هيموتوا بعض، ومش هيعرفوا يفلسوا شركات بعض عشان في قانون بيتطبق وقانون ما يتطبقش. فالموضوع سلمي اكتر وما فيهوش قتل وتعذيب وسجن. Mr. President, have you looked at your pension? You know, I don't look at my pension. It's not as big as yours, so it doesn't Well, take as let long. Nemtsov, a veteran Russian politician, longtime Putin foe, lay on the ground, 4 bullets in his back. The killing coming just one day before Nemtsov was to lead a march for peace against Putin's war in Ukraine. رابع فرق هو مصدر الفلوس في الدول الديمقراطية، بيكون أساسا من الضرائب اللي فيها علنية ومحاسبة. أما في الدول الغير ديمقراطية مصدر السلطة بيكون مستخبي، يعني بيكون نقمة النفط أو الغاز أو معونات من بره. المهم الحاكم فيه بيكون مش معتمد على الناس أصلا عشان يجيب الفلوس اللي هيصرفها على داعمين. And those tend to be the countries that are the least democratic, partly because their governments and whoever's in charge of those governments benefit so greatly from the country's oil wealth that they can keep themselves in power even if people start to grow discontented. خامس حاجة وآخر حاجة، ارتباط الشخص اللي نجح بمدة محددة أو المجموعة اللي نجحت بمدة محددة، لأن هم هينزلوا انتخابات تاني وهيضطروا يعيدوا تشكيل التحالف ده من أول وجديد، وفي الانتخابات بيتدخل عموم الناس وبيكون مصدر مؤثر للسلطة. إيه بقى علاقة ده بالوضع عندنا في مصر والسعودية والمغرب واليمن والجزائر وهكذا؟ إيه علاقة ده بالحلقة اللي فاتت؟ الحلقة دي هي إدخال مفهوم القوة في السياسة والأمر الواقع على الأرض اللي بتحوط أي شرعية سواء عندنا أو عندهم. لما قلنا الحلقة اللي فاتت إن في سؤال أزلي هو مين اللي له الحق يحكم، كان في جانب كده اسمه القوة، إنك توصل للسلطة وتمارسها على أرض الواقع. الإجابات زي ما قلنا عندنا كانت خلطة الدين والنسب والإنجاز متحوطين بالقوة، وعندهم الانتخابات اللي برضه متحوطة بشوية قوة كإجابة على نفس السؤال. وجود انتخابات بيفرض شكل تاني من القوة المحيطة بالشرعية، وبالتحديد وجود إعلام حر، قضاء مستقل، فصل بين السلطات، هو اللي بيجبر الصراع ده يكون صراع سلمي وحدود. كأن بسكيتا وسميث بيقول لك ببساطة الجملة المشهورة إن السياسيين في العالم كله زي حفاضات الأطفال، يجب إن أنت تغيرهم باستمرار، تراقبهم وتتابعهم وتحطهم في مكانهم الصح. سياسيين محركهم مصالحهم الشخصية البحتة، وبيتحركوا في الإطار الموجود اللي نفسهم يخترقوه مهما كان واسع، وبيحاولوا يستخدموا القوة، أي قوة يقدروا عليها عشان يحكموا يستمروا في السياسة نجاسة، يا تطلعك السما يا تدخلك السجن يا تجيب لك الخفيف يا تموتك نقص عمر. في بلداننا الجميلة زي ما بيقول مسكيتا وسميث، المجموعة الثالثة اللي هي عموم الشعب في الديمقراطيات مش موجودة أصلا. في الملكية لأن محدش بينتخب الملك، وزي ما شرحنا في الحلقة اللي فاتت هو قاعد على طول ومعاه كل السلطة والشعب ملوش رأي في الموضوع. وفي الجمهوريات اللي عندنا القلب بتاع الشرعية مخوخ، في انتخابات بس ملعوب فيها، وعامة الناس ملهاش تأثير أصلا، ولا هم بيختاروا مين اللي هيكسب ولا مين اللي هيخسر ولا مين هيكون في المجموعة التانية اللي فعلا هتختار الحاكم. هما بيقولوا الشعب في الدول اللي زينا عموما ملوش تدخل أصلا عشان الانتخابات ملعوب فيها ومش مصدر سلطة لأي حد، والقوة السياسية مصدر قوتها مش في الغالب عموم الناس. وهدف الانتخابات اللي في البلدان اللي زينا هو الهدف السادس اللي شرحناه في الحلقة ال 12 لما قلنا ليه أي ديكتاتور لازم يكون عنده انتخابات. وبالتالي مش مهم الناس تكون مبسوطة، ولو حتى الناس عندنا بتاكل زبالة والأسعار بتغلى والديون اللي على البلد بتزيد والشرطة بتعتقلهم وتموتهم وتعذبهم والشوارع مكسرة والمستشفيات وحشة، كل ده ما يفرقش. وفي ظل غياب فصل بين السلطات وإعلام حر واستقلال قضاء والحاجات اللي زي دي، بينتهي الوضع إنه عندنا صراع بين مجموعة ضيقة جدا والعائد بتاعهم ضخم، والفساد اللي موجود ده فساد مؤسسي مش بيتحارب، لا
ده بيتحكم فيه وبيستخدمه الحاكم عشان يتحكم ويصرف على مفاتيح السلطة. In what Democrats and dictators do is that Democrats, much to their regret, have to depend on a very large coalition to keep them in power. سكيتا وسميث ببساطة بيقول لك مفيش حاجة اسمها سياسي طيب وابن حلال في دولة ديمقراطية وسياسي شرير وديكتاتور في دولة استبدادية، ولا مهم نعرف أصلا مين أحسن، اشتراكية أو رأسمالية أو إسلامية أو قومية، كل ده كلام ثانوي. بل إن حتى مش مهم مين اللي هينجح في الانتخابات ومن أي حزب. الفكرة إن المعيشة في دولة ديمقراطية فيها فصل من السلطات وقضاء مستقل والحاجات اللي زي دي أحسن من المعيشة في دولة استبدادية، حتى لو اللي بيحكمها راجل كويس. الحكاية إن المعيشة في دولة ديمقراطية أفضل عشان القانون والفصل بين السلطات ووجود انتخابات حرة اللي بتكون مصدر سلطة لبعض الناس، وده اللي بيخلي مفاتيح السلطة متوزعة بالناس كتير، ونوع الصراع وأسلوبه أشيك وأقل في العنف وفي ربط مصالح. فلو هيحكمك قرد في دولة ديمقراطية أفضل وأحسن. وتاني، مش الهدف في الديمقراطية أصلاً إن المرشح الكويس ينجح في الانتخابات، ده شيء ثانوي. We have leaders, we choose to retain them if they do the things that we like. And so the basis of the theory is, what does it mean to do things that we like? And it turns out things that we like depend upon how many of us get to pick. So this is the basis of the argument. اعتماداً على الكلام بتاع مسكيتا وسميث عن مفاتيح السلطة، أنت تقدر تفهم ليه الرئيس عندنا أو أي حاكم شبهه ساكت على الشرطة وتعذيبها وإهانتها للناس. ببساطة عشان هم من مفاتيح السلطة الأساسيين. وحتى لو أنت من الناس اللي شايفين إن الرئيس عايز يضغط على الشرطة بس مش قادر، فبرضه نفس الإجابة. وإحنا مش لوحدنا في الموضوع ده، كل الدول اللي شبهنا بيتقال نفس الكلام عن علاقة الرئيس بالشرطة. وكمان على نفس الأساس ده أنت تقدر تفهم ليه في مصر بيزودوا مرتبات الجيش وأسلحة الجيش اللي اتطورت مؤخرا. ولو سألت أي رتبة متوسطة أو كبيرة في الغالب هتلاقيه مبسوط من النظام وعن حسن نية، مش لازم يكون راجل وحش. وليه الجيش دخل جدا في النشاط الاقتصادي وبيتم تبديل رجال الأعمال الكبار القدام بتوع مبارك بناس تانية. أو ليه بيحصل مشاريع للجيش بالأمر المباشر. اسأل عن مفاتيح السلطة فين. افرحوا زغرطي يا اولاد، انتوا ايه؟ زغرطي بلدك في خير. وبناء على الكلام بتاع مسكيتا وسميث تقدر تفهم ليه فجأة الحاكم بيعلن انه بيحارب الفساد ويروح معتقل شوية رجال اعمال او شوية امراء زي في السعودية ويعزل ناس، مع ان يعني في قوانين اصلا بتعمل كده بس مش متفعلة او بتطبق بالمزاج. وكمان ليه فجأة في رجال اعمال يتغنوا مرة واحدة او يزعلوا عليهم فجأة فيطلعوا يقول لك ان هم فاسدين، مع انه طول عمرهم الناس عارفه ان هم كده بس ما حدش بيجي جنبهم. الحدوته لان هم من مفاتيح السلطه ومصالحهم بالفساد المنهجي المتحكم فيه بتاعنا. وحط خط تحت كلمه الفساد المنهجي المتحكم فيه. كلهم كذابين وعارفين انهم كذابين وعارفين ان احنا عارفين انهم كذابين وبرضه مستمرين في الكذب وبيلاقوا اللي بيسقفوا. وبرضه على نفس الاساس ممكن تفهم ليه فجأة مثلا نلاقيهم شالوا حد من منصب كبير وطلعوا عليه كل التهم، او قال لك الراجل مريض زي الجنرال توفيق في الجزائر، او مثلا ادريس البصري وزير داخلية الحسن الثاني في المغرب. الموضوع اعادة ترتيب مفاتيح السلطة. اصل اللي بيحارب الفساد والتعذيب يحاربوا بالقوانين والقضاء مش بالحركات العنترية. دي التهمة بس، لكن عدالة يبقى نتكلم عن العدالة بعدين. فهمت بقى موضوع مفاتيح السلطة ومصدر الفلوس وعلاقتها باللي حاصل دلوقتي؟ والله موضوع تحليل القوى السياسية ده والكلام بتاع مسكيتا وسميث ده حلو جدا، وهو ده بس اللي احنا عايزينه. لا خلي بالك في برضه حاجات ناقصة وهننقده زي ما بننقد أي حد تاني. كده تبقى وجهة نظر. أولا مسكيتا وسميث بتوع تحليل قوى سياسية وقياسات وتوقعات، بس السياسة مش كده بس. فمش هتلاقيهم بيشرحوا لك سبب القوة دي ايه، ولا محفز الحركة ايه، ولا أسبابها، ولا كيف تنشأ القوة أصلا. أبسطها لك،
في فرق بين بنزين العربية والعربية نفسها. أيوة، مفيش عربية هتتحرك من غير قوة دفع، من غير بنزين. ولو عندك بنزين لوحده ملوش معنى، ولو عندك عربية من غير بنزين مش هتتحرك. الشغل بتاع مسكيتة وسميث وغيرهم بيشرح وبيتكلم عن البنزين، القوة اللي على أرض الواقع وتحركها، وده شيء مهم جدا. ويعرفك مين اللي هيتحرك أسرع ومين اللي مش هيتحرك أساسا ومين اللي أقوى وهكذا. بس هم لما بيركزوا على أرض الواقع ما بيركزوش قوي على العربيات دي جت منين أصلا، وليه السواقين عايزين يروحوا في الاتجاه ده مش الاتجاه ده. مثال بسيط كده بسرعة، يعني ما هو في شوية ناس وقبائل كده في الصحراء ما عندهمش قوة، عملوا خلافة ممتدة على مساحات شاسعة. قوة اهي، بس دافعها ايه؟ ببساطة مسكيتة وسميث والناس اللي زيهم هيكلموك على البنزين بتاع العربية، وده مهم جدا جدا، بس مش هيكلمك عن العربية واللي جوه العربية. تاني نقد ليهم، هم بيفرضوا دايما ان الدافع هو دايما المصلحة الشخصية، والمضحيين من اجل القضية والوطن دول اي كلام وفكك منهم لان عددهم قليل وبيستغلوا. بس حتى لو فرضنا ان عددهم قليل مش هنقدر ننسى ان تاثيرهم مش قليل، وفي بعض الاوقات هم بيغيروا كل الحسابات. كل طفل في كفه حجر ملخص فيه السهل واليفع، جبالهم في الأيدي مفرقة وأمرهم في الجبال مجتمع، يأتون من كل قرية زمرا. فهنا شكله في تبسيط مخيف. ثالث نقد مسكيتة وسميث، ودي أهم نقطة ودي اللي هتفرق معانا. فين الحل؟ إزاي ننتقل من الاستبداد للديمقراطية؟ إزاي نحقق نمو؟ وهكذا. شيء عظيم جدا إن أنت تفهم الحكاية ماشية إزاي، بس لازم تعرف تغيرها إزاي وليه. لأن في ناس لما بتركز على الشغل بتاع مسكيتة وسميث أو أي شغل شبهه وتؤمن بيه تلاقيهم فقدوا الأمل في التغيير، ولسان حالهم بيقول لك أنا فهمت الموضوع ماشي إزاي وما عندناش قوة، وده صراع قوة وهي كده ويكش تولع ومفيش أمل. مسكيتة كان بيقول في كتابه إن في ناس معتقدة إن الموديل بتاعه ده ولا كأنه نظرية الكل حاجة، وهو ده قلب المشكلة، لأن هم بتوع قوة مش بتوع ليه وإزاي. وده اللي إحنا محتاجينه بلداننا الجميلة عشان نعرف نطلع من الحفرة اللي إحنا فيها دي. خطوة مهمة نفهم إيه اللي بيحصل على أرض الواقع، بس أنت عايز إيه وتغيره إزاي وإمتى، دي الخطوة الأهم. وعشان كده شغل مسكيتة وسميث مش كفاية عشان نلاقي حل ينفذه. سؤال الحلقة، لو الحكاية هي بس مفاتيح السلطة، إزاي بيحصل نمو اقتصادي للبلد ولعموم الناس؟ وخلينا ناخدها بصورة أعم. أسألك، إيه علاقة الديمقراطية والانتخابات بالنمو الاقتصادي؟ يعني لازم يكون عندنا ديمقراطية وانتخابات عشان يكون عندنا نمو اقتصادي؟ ما هو الإمارات والصين ما عندهمش ولا انتخابات ولا ديمقراطية، عندهم نمو اقتصادي. والعراق ولبنان ودول كتير في أفريقيا عندهم انتخابات حرة، مفيش أي نمو اقتصادي. وكل الدول عايزة تقلد الصين. إيه الحاجات اللي بتعمل النمو الاقتصادي؟ هل الانتخابات والديمقراطية فيهم ولا لأ؟ فكر كده وقول لنا أنت شايف إيه في التعليقات تحت، وهنسيبك لحد الحلقة اللي بعد اللي جاية تفكر عشان تاخد راحتك خالص عشان تجاوب على السؤال الصعب. ولحد ما نشوفكم الحلقة الجاية ما تنساش تعمل لنا شير ولايك وسبسكرايب. لو أنت على اليوتيوب دوس على الجرس عشان يجيلك إشعارات بالحلقات الجديدة، ولو أنت على الفيسبوك اعمل لايك وشير ومنشن لأصحابك. نشوفكم الحلقة الجاية.